الجديد اللي راهم جايبينه عند اكسيون البنات. راهم جايبين nouveautés بزاف شابه، خاصة في ال côté تاع la déco، في ال côté تاع lave-vaisselle البنات. رايحة نشارك معكم كامل ال nouveautés اللي راهي كاينه اليوم عند اكسيون البنات في هذا الفيديو. ما تبخلوش علينا البنات بال j'aime وال commentaire فضلا وليس امرا، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم. البنات شوفوا هاد les chaises، هادي ça fait la deuxième fois اللي جابوهم la dernière fois عند اكسيون، طاروا بهم، يعني le jour même رفدوهم. راهم عاودوا حطوهم اليوم هاد les chaises. شوفوا راهم دايرينهم bon prix، مستحيل تلقاهم بهاد le prix. شوفوا la qualité تاعهم، la qualité تاع ال tissu تاعهم بزاف شابه. راه جاي هذا يعني تقدروا تمسحوه normal، يعني هاد ال tissu تاعهم يعني توسخ لكم بحاجة ولا تقدروا تمسحوه. شوفوا الشكل كيفاش شباب تاع les chaises، شوفوا كيفاش يجوا دايرين. راهم دايرين لهم le prix تاعهم 29.95 la pièce. كاين تاني البنات هاد les housses de couette هادو راكم تشوفوا فيهم، شوفوا شكلهم شباب البنات، 1 متر 40 fois 2 متر. هكا les chambres تاع الاطفال تاعكم البنات، شوفوا حاطين فيهم بزاف اشكال مختلفة، دايرين لهم هادو le prix تاعهم ب 12.95. كاين pour fille وكاين pour garçon البنات 12.95. شوفوا يعني هنايا تجوها هنايا déjà مكتوبة، كاين هادو تاع 13.95، يعني la qualité تاعهم شوية مليحة. شوفوا كاين spécial garçon، كاين تاني spécial fille 13.95. واخيرا جابوه اكسيون، savon 98% d'origine naturelle، noté في l'application هذا excellent، ينيتواي لكم la peau تاعكم ويهيدراتيها. هذه راكم تشوفوا فيه جاي يعني à base يعني végétale. هذا روعه للناس اللي عندهم حب الشباب ولا عندهم اثار حب الشباب، يعني ولا يعني يحوسوا يوحدوا اللون البشرة تاعهم، اللي عندهم الكلف، يعني اي مشاكل البشرة تحوسوا على savon bien. En plus يعني le prix اللي راهم دايرينو، le prix يعني bon prix، راهم دايرينو 99 سنتيم. شوفوا معايا البنات، الاول مرة يجيبوا هذا الصابون. avant كنت نشريه ب 5 اورو، راهم جايبينه هنايا 99 سنتيم. يعالج كامل يعني المشاكل تاع البشره، مليح تداوموا عليه والنتيجة رايحين تشوفوها من اول اسبوع استعمال. جربوه على ضمانتي. En plus راه noté في l'application، noté excellent، déjà هو 98% d'origine naturelle. la marque ديال داروين هذه اصلا marque bien. شوفوا ايضا بين الجديد البنات اللي راهم حاطينه عند اكسيون. شوفوا معايا الشكل تاع هاد les bonbonnières ولا هادو اللي تحطوا فيهم السكر البنات، حاطين فيهم des motifs بزاف شابين. شوفوا معايا البنات، كاين تاني هاد ال motif، شوفوا شكلهم بزاف شباب البنات، راهم دايرين لهم le prix تاعهم 1.49. شوفوا معايا ايضا البنات من بين الجديد، هادو عجبوني بزاف، يعني دايه منهم، يعني يدخلوا في، كاين بزاف هنايا تلقاو des modèles اللي عند اكسيون ما يدخلوش في ال micro-ondes، ما تقدروش ديروا بهم كلش. شوفوا الحجم تاعهم 200 مليلتر، يعني هكا ديروا café ولا يعني تجي معبرة، يعني حاجة bien. شوفوا يدخلوا لكم في ال micro-ondes، يعني يدخلوا في lave-vaisselle هاد la qualité. وثاني في le prix تاعهم شوفوا دايرينهم غير ب 99 سنتيم. وكاين تاني هذا الموديل، يعني انا à chaque fois كنت نجي هنايا عند اكسيون نحوس يعني على موديل شوف، كنت نلقى غير هادو تاني 99 سنتيم، يعني ما كنتش نلقى des modèles اللي يدخلوا لي في lave-vaisselle ويدخلوا في ال micro-ondes. شوفوا البنات هذا تاني شكله شباب، 200 مليلتر البنات، حاطين فيها les deux couleurs، دايرين له 99 سنتيم. كاين تاني les paniers هذو البنات، شوفوا موديل جديد شكل شباب البنات. شوفوا يعني راهم جايين هذو les dimensions تاعهم 31 fois 31 البنات fois 31، راهم جايين carré، شكلهم بزاف شباب. شوفوا دايرينهم غير ب 4.99. من بين ايضا les promos اللي راهم حاطينها تاع la semaine البنات، شوفوا معايا هاد les housses هادو تاع les coussins. شوفوا البنات شكلهم بزاف شباب، حاطينهم فيه بزاف تاع les couleurs، les dimensions 45 fois 45، دايرينهم le prix تاعهم 2.99. كاين تاني هاد ال couvre-lit البنات تاع 2 متر 40 fois 2 متر 20 تاع deux places. شوفوا الشكل تاعو بزاف شباب، شوفوا وحاطين فيه تاني تاع هادو هما les couleurs تاعو البنات، دايرين له 9.95. حاطين تاني هذه تباع البنات عند اكسيون. انا شخصيا هذه كنت نحوس عليها البنات، هذه هي normalement للناس اللي يخدموا، يعني الرسامين وكلش يديروا فيهم les tableaux تاعهم، mais تاني en ce moment الا راكم تشوفوها يعني راهم يديروا في les fêtes، par exemple ختانه ولا عمره ولا اي fête، راهم يكتبوا هنايا فيها يعني مرحبا بكم ولا يعني العرس تاع، يعني يديروا des trucs personnalisés بها في les fêtes البنات. راهم حاطينها عند اكسيون. هاد les feuilles تقدروا تكومونديهم من AliExpress personnalisés pour les fêtes تاعكم. وهذا le support هذا réglable، تزيدوا تنقصوا فيه كيما تبغوا. شوفوا راهم حاطينه عند اكسيون 19.95. هذا ال format الكبير، هاي la boîte تاعو، وحاطين تاني الصغار كيما هكا. شوفوا هادو الصغار دايرينهم ب 99 سنتيم. حاطين تاني البنات هذا الموديل الجديد في les plaids. شوفوا معايا هاد les plaids البنات، الشكل تاعهم بزاف شباب، راهم دايرينهم le prix تاعهم 9.95، les dimensions تاعهم 1 متر 50 fois 2 متر البنات. شوفوا هم هنايا. بالنسبة لهاد les boîtes البنات تاع ال réfrigérateur، شوفوا راهم جايين فيهم، كانوا حاطين غير كبيرة فيهم، راني كنت déjà شاركتها معكم. دوكا راهم جايبين، كانوا جايبين هذيك تاع ال double، دوكا تقدروا تشرو هذه تاع الواحد وحده ولا. شوفهم حاطين فيهم les tailles من الصغير للكبير البنات، من الصغير للكبير، وكل وحده و le prix تاعها. حاطين تاني هذه الناس يعني اللي راهم خاصينهم les boîtes manger ولا يعني يحوسوا quantité كبيره، فيها 13 pièces. هذه فيها شوفوا تاع 0.5 لتر، فيها تاع 1 لتر، فيها 1.15 لتر، فيها 6.8 لتر، يعني تديها كيما هكا. فيها 13 pièces، دايرينها le prix تاعها 7.95. شوفوا فيها هنايا كامل الصغار الكبار اللي كنتم تحوسوا عليها. وكاين bien sûr كاين هذه تاع 13 pièces قلت لكم ب 7.95. كاين تاني هذه اللي فيها 7 pièces، شوفوا معايا من الداخل، هادو les boîtes اللي فيها صغار، le prix تاعها 3.99، mais هذه فيها كامل الاحجام. هاد les plateaux تاني البنات راهم جايبين quantité، عاودوا حطوا منهم البنات. انا شخصيا ديت منهم، عجبوني بزاف، هكا تحطوا فيهم les gâteaux ولا. شوفوا البنات شكلهم كيفاش يجي شباب. الصغار دايرينهم le prix تاعهم 2.99، اما الكبار هذو اللي جايين كبار 4.99. شوفوا البنات الشكل تاعهم بزاف شباب. راهم كاينين في هذو، راهم دخلوا في ال retour هنايا عند اكسيون، وكاينه quantité كبيره. كاين هذا الموديل وكاين هذا الموديل تاع هاد les plateaux هادو تاني 4.95، حاطينهم في ال doré، في ال noir. كاين تاني هذا تاني، شوفوا دايرين le prix تاعو 3.99. كاين تاني هاد les plateaux هادو، شوفوا هادو راهم دايرينهم le prix تاعهم 5.95. اللي راهم خاصينهم l'appareil تاع les gaufres البنات، شوفوا هذه la puissance تاعها 1200 واط، فيها تاع deux هذه البنات، يعني بزاف puissante، حاجة مليحة البنات. الناس اللي راهم خاصينهم عليها 15.95. كاين تاني البنات هاد les organiseurs هادو تاع spécial pour ال valises اللي فيهم 4 pièces البنات، يعني بزاف pratique، تحطوهم في les valises تاعكم كي تكونوا مسافرين ولا باش ما يدوكمش بلاص، و en même temps تكونوا منظمين، يعني تحطوا الصوالح تاع ال cosmétique وحدهم، الماكياج وحدهم، les sous-vêtements وحدهم، يعني تحطوا يعني كل حاجة ترونجيوها فيهم. هاد les deux couleurs البنات، 3 couleurs فيهم تاني في ال gris، 4 pièces bien sûr فيهم. هادو هما les dimensions تاع كل pièce، دايرينهم le prix تاعهم 3.99. تلقاوهم هنايا في ال côté وراهم حاطين les valises et tout هنايا عند اكسيون البنات. كاين تاني هذه البنات اللي déjà كنت شاركتها معكم، روعه تاني هذه البنات، هذه ال couverture de voyage و plus coussin. تقدروا شوفوا تستعملوها هكا، ديروها coussin ترقدوا عليها، تقدروا تفتحوها تولي لكم couverture، ما تديكمش بلاصه، تعلقوها غير هكا. شوفوا عندها حتى وين تتعلق. le prix تاعها 6.95. كاين تاني البنات هذا ال mocassin forme pantoufle هذا، شوفوا ولا هذا ال pantoufle forme mocassin. شوفوا البنات الشكل تاعو كيفاش يجي داير، حاطينه في هاد la couleur في ال gris، وكاين تاني هكا في البيج البنات، وكاين تاني في ال rose تاعو. دايرين لهم le prix تاعهم à 5.95. بالنسبة les pointures فيهم من 37 حتى ل 41. من nouveauté ايضا اللي راهم حاطينها البنات اللي هو هاد l'étagère murale هذا، شوفوا يجوا على هاد الشكل. هاد l'étagère تعلقوه هكا، يحطوا فيه في les chambres تاع الاطفال. فيه les couleurs كيما هادو، يعني كنت déjà شاركت معكم هاد les commodes، كنت شاركت معكم هاد les boîtes، هاد les tirelires على deux motifs، هاد les paniers تاني في البنات. راهم عاودوا حطوا من بين الجديد فيهم، حطوا هادي اللي راكم تشوفوا فيه. تاني من بين الجديد البنات، الناس اللي حوسوا يشرو des histoires هكا للاطفال تاعهم البنات، شوفوا هنايا هذه aventure dans le monde des animaux، هذه dans la ville، راهم دايرينهم يعني البنات شوفوا غير ب 1.99، حاطين des livres bien. وكاين تاني هذه الصغار، يعني الاطفال اللي قل من 4، هذه تدوا لهم هاد les histoires الصغار 79 سنتيم. جابوا لكم تاني في la promo تاع la semaine البنات الحل اللي كامل الامهات والاباء يعانوا منه، pour filles، pour garçons. راهم جايبين هاد les feutres هادو lavables، يعني الاطفال تاعكم يكتبوا يديروا يكتبوا في رواحهم، parce que راكم عارفين الاطفال. اني شفتها من اولادي، نمد لهم كامل les crayons، نمد لهم des livres، نمد لهم des feuilles، يروحوا يكتبوا لك في رواحهم ولا يكتبوا لك في الارض ولا في les murs، وما يكتبوا لكش في هذيك la feuille. شوفوا فيهم 6 pièces، دايرينهم ب 79 سنتيم. هادو راهم جايين lavables، يعني يتغسلوا، quel que soit الا درتوهم الا داروا كتبوا في les murs ولا كتبوا في le sol، يعني غير ديروا شوية ما هكا تمسحوا تروح لهم، ولا الا كاين ثاني في قشهم تنغسل. كاين تاني هاد les trousses هادو تاني، شوفوا معايا، يعني هادو les coffrets هادو ولا des trousses، دايرين لهم le prix تاعهم 9.99، هكا pour les filles يبغوا يحطوا فيها les accessoires تاعهم ولا 9.95. و bien sûr كاين فيها inclus du maquillage، كاين تاني داخل فيها ماكياج. وكاين هادو كيما هكا، يعني انا ندير بنتي وحده منهم، بصح مش هذا الموديل، كانوا حاطينه ça fait longtemps هنايا عند اكسيون، يعني غير الشكل هكا، نحط لها فيها صوالحها تاع شعرها، la brosse et tout، كلشي مرونجيات لها فيها. شوفوا le prix تاعها. à 4,49 € هادي.